الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو بزاف ديال الناس كيطلبوه مني، تيقول لك قول لنا فخر الدين طرق الهجرة الى كندا كيفاش، وبزاف ديال الحوايج. المهم، هذا الفيديو انا نعطيكم شنو غنقول فيه. انا نعطيكم الطرق كيفاش تجيو لكندا، ولكن كل طريقه باش غنديطايو فيها داكشي غيجي في الفيديوهات الجايين، حيت ما يمكنش ليا نبقى نديطاي لكم في اي طريقه في فيديو واحد، راه غيجي طويل وخصني نبحث لكم على شي معلومات، حيت شي طرق عارفهم ولكن ما عارفش les détails ديالهم، حيت انا غنديطاي لكم، فهمتوني؟ المهم، اولا كيفاش تجي لكندا؟ عندك بزاف ديال الاختيارات. الاختيار اللي كيديروه بزاف ديال الناس اللي هو القرايه، ولكن القراية خاصك فلوس. ما يبقاش يكذب عليكم الاخوان شي واحد يقول لك غتجي لكندا تقرا فابور، من غير الا خديتي شي منحه، واخا المنحة ما كتكونش كاملة 100%، خاص تكون تجيب شي 19 في الباك ولا المهم تكون تجيب شي نقطة وناضي في شي شعبه اللي ناضي بحال sciences maths، شي لعيبة زيد عليها. القراية هنا راه ارخص قرايه هنا كتبدا من 17 مليون، 18 مليون وانت طالع. القراية هنا غاليه، باش ما نبقاوش الدراري نحيدوا هاد اللعيبة هادي. باغي شوية القراية رخيصه، غتطلع للصبليون، غتطلع لفرنسا، غتطلع لهادي. في كندا القراية شوية فهمتي هازه الكرون ديالها. كاينه الطريقة الثانية اللي هي l'entrée express. شنو هي l'entrée express؟ هي ماشي شي واحد كيكون خدام في المغرب، طبيب، مهندس، شي لعيبه، كيجي لهنا. وكيفاش كيدير لها فخر الدين؟ كيقول لك شي تكون عنده شي عامين ديال l'expérience ومديكلاريا في la CNSS، يعني عامين هو خدام ومديكلاريا في سميتو la CNSS و expérimenté، زعما عنده l'expérience في داك ال domaine. زيد عليها كيدفع، ولكن هاد ال procédure الاخوان كياخذ اعوام، يقدر ياخذ لك عامين، عام، على حسب les points ديالك. وهاد ال programme كيطلبوا لك فيه تكون عندك TCF في ال français ولا يكون عندك ال IELTS في l'anglais، يعني واحد فادو في الفيديو. المهم، واللي باغي يخدم شي dossier ديال كندا وباغي ال procédure كامل، غنخلي لكم واحد النمرة في ال description لتحت، تواصلوا معاها. راه كدير ال consultation بثمن مناسب وغتوريك les détails ديال les détails اللي ما تقولهمش لك شي agence ولا دوك المكاتب. راكم عارفين، ابدا يقول لك واه تا consultation ب 1000 درهم ولا ب 500 درهم، وزيد عليها ما غيعطيك حتى معلومه، يقول لك حتى خصك تبلوكي 30 مليون ولا تكون عندك attestation. شوف، هاد النمرة غتعطيك les détails. راكم عارفين انا كنقول لكم شي حاجه، غتعطيك les détails ديال les détails ديال les détails، وال consultation رخص من les agences وغتاخذ واحد الاستفاده. شي مهم، انت رابح رابح، انت رابح رابح، حيت هاد النمرة ماشي غتقول تسولو غتقول لك شوف اخويا انت شنو خاصك دير. اول حاجة يكون عندك، غتعطيك اولا الشروط، غتعطيك شنو ال procédure اللي خاصك دير باش تقدر تدفع راسك، باش فهمت. هذه هي الميزه، غتعطيك ال procédure ديال انك تقدر تدفع راسك بلا agence بلا والو، كيفاش دير، كيفاش تاع الطبيب، كيفاش بزاف ديال الحوايج. تلقاو الدراري النمرة تحت، كتبوا ليها. مهم، ديك النمرة راه فيها بزاف ديال الناس، فيها équipe، نقدر نجاوبكم حتى انا، حيت انا دزت من ال procédure وعارف بزاف ديال الحوايج. يعني ما شوف، انا نعطيكم شي حاجة ثقة الاخوان، انا غنكون في هذيك النمره، واش فهمتوا؟ شي حاجة ثقه.